عليه. شو هذا؟ When you ask me what I do, all those times I wanna die. When you step into the room, with that look into your eyes, when you call me on the phone, and I know you start to cry, baby, don't make me lie. Sunset love is cruel, sunset love takes time. Here's one thing that I'm gonna do. Baby, wanna make you mine. Bring me to the church. I'll be good and dressed just fine. I wanna, wanna rock and roll. No, it's time to stay and try. Baby, don't make me cry. Baby, all the things that I do, you know I do that for you, baby. I just don't care what people say about it. شو استاذ؟ شو هالسيارة الحلوة هاي؟ والله؟ هات لك شي ربع ليرة. ظنه ايدك على العربية، ولك ايدك على العربية. يا الله يا ابني يا ابني يا بابا، ليه هيك بنط انت من العربية؟ لا انا لك خبصتك يا بابا. ايه انت مين لكان؟ هيك بنط انت من العربية؟ ايدك ايدك على العربية، ولك شيل ايدك على العربية. ما بتفهم انت؟ شيل ايدك على العربية عم بقول لك، كم مرة صار قايل لك هيك وانت جاي تحطها؟ انت ما بتفهم، كان دعسك هلا ولا لا؟ عم بقول لك شيل ايدك على العربية. خلص رجع بس يقول لك، مش جاي يعيد مرة واثنين وثلاثة. يلا هات لك شي نص ليرة. اخو افلف شليتي، انت نص ليرة بدك؟ لا اعطيك، لا اعطيك ليرة مش نص ليرة. وينه؟ ولا وينه صاحبك؟ أوه! وليه؟ ليه اخو انت شو عم تعمل؟ ليه كسرت النصدك او شرب؟ ليه وين؟ وليه؟ وليه؟ وعد وليه؟ ليه وين؟ بعد شوي. ما تحكي كتير، إذا شافونا حيقوسونا. وقف، أنا شايفه. شو في؟ مش ماشي. حقيقة مكسورة وبحياتها ما حتمشي. لك مش هيك القصة، يمكن ما في ولاد هنيك. بس كتير حلوة. خلينا نروح لهونيك. يلا امشي نروح قبل ما يشوفنا حدا. نار! وين كنت؟ كنت عم بتمشي بالمحيط. سألتني ما قلتلكش تسألني إذا بتظهر أنت؟ إذا ما نفوت على الحمام لازم نقول لك. كنت هونيك. لا ما كنت هونيك؟ ما رحتش لهونيك. أنا معصب منك وزعلان وما عادش أوثق فيك، عم تفهم؟ أنا صرت كبير. صرت كبير، روح فل. فيك تفل يلا، مش أنت كبير؟ يلا روح. الحياة معك كتير تعيسة وبتقرف، حتى أنت منك بيي. لا بعرفك ولا بتعرفني. أنا بأجي لأهلكم. ما أعطيكم مصاري. شو حلوين عم بيدوروا حول امهم مبسوطين، شربوا مي قالوا خي، رفعوا راسهم شكروا ربهم مبسوطين. عزيزان شو حلوين عم يدوروا على همهم مبسوطين. رشاد تعال. انت محظوظ او مجنون؟ عن جد خطرة. أنا بعرف سي كتير خطرة. أنت فكرت فيها؟ ما بعتقد، بس هي أكيد خطرة. ليه بدك تعملها؟ لازم أعملها. ليش؟ انتوا عايشون هون وهونيك. انت وحدك؟ ما بخصك. طيب انا شو شغلي؟ كل واحد بيعرف شو شغله. طيب رح ناخدك لهونيك. بعدنا ربع ساعة، يلا.